السلام عليكم يونس، الناس كيتسالوا كيفاش غيوصلهم هذا ال projecteur اللي كومونديو. مرحبا سي ايمن، انت ال projecteur ديال الطاقة الشمسية ديال ارفاديس راه كيوصل على هذا الشكل في هذا l'emballage. كنديروا ليه l'emballage اللي صحيح، فهمتي، باش ال projecteur ما يتكرفسش في livraison. انا غادي نوريك دابا المراحل اللي كيدوز منها باش كنقادوه في هذا l'emballage. هانت ال projecteur، هذه هي الكرتونه ديالو، كيجي في هذا l'emballage اللي انيق. انت شوف الشكل ديالو احترافي. ضروري ال projecteur كنتاكدوا منه، اجي معايا تشوف، كنتاكدوا واش فيه ال garantie، واش كاينه مع هذه هي الورقة ديال ال garantie. ها هي هذه، ضروري نتاكد منها واش كاينه هنا معاه في l'emballage ديالو، باش الا ما كانش كنديروا ليه الورقة ديال ال garantie، حيت ال client كنعطيوه 3 سنين ديال ال garantie. هذا ال projecteur كتجي فيه 3 سنين، يعني الضمان ديالو خصو يجي في هذيك الورقه. زائد اننا كنتاكدوا حتى من ال projecteur. عندي هذه ديما حدايا، هذه هي ال télécommande اللي كتجي مع ال projecteur. انا حاط حدايا وحده على قبل باش نجربهم، كنجربو بحال هكا، تاكد منه راه خدام وراه مشارجي، حيت بعض المرات كيجي مديشارجي شويه. كنشار بحال كنخدمو، خدام مزيان. كنتاكد واش معاه داكشي ديالو اللي هما انت télécommande، فيسات والشوفيات. اجي تشوف معايا، راه كيبانوا لك هنا تحت الفيسات والشوفيات، شتي راه هما. اييه هما. هاد ال télécommande حتى هي بلاصتها هنايا، كنعاود نرجعها. يعني كنتاكدوا من هاد الامور هادي باش ال client يوصل ال projecteur كيف ما شافو في الاشهار، كيف ما كوموندا ال projecteur يوصل عنده. كنعاودو عاوتاني نسدوه السي ايمن هاكا هذا الشكل، كنحطو هنا في الجنب ونقاد ليه l'emballage ديالو. هانتا l'emballage اللي كنديرو ليه راه قاصح، فهمتي، باش يصبر ليه في التوصيل، باش ال client يوصل ال projecteur صحيح ومزيان وما فيه حتى مشكل، الحمد لله. كنقادو ليه سيدي l'emballage بهذا الشكل، كنديرو ال projecteur هنا. انت قبل ما بعدا نديرو في الكرتونه، شنو كندير؟ كنسبق ليه شي كرتونه، شي طرف ديال الكرتون واخا غير صغير، باش تعرف راه حنا كنتهلاو في ال client ديالنا، كنحاولوا نوصلوا لهم داك ال projecteur في احسن حاله، فهمتي، يعني باش ما يوقع ليه حتى مشكل في الطريق. فهمت؟ كناخذ ال projecteur، الكرتونه ديالو على هذا الشكل بحال هكا، كنعاودو نزيدو اسيدي شي كرتونة اخرى بحال هكا، يعني شي طرف ديال الكرتون اللي يكون حتى هو صحيح، نسدو عليه. راه داكشي علاش الناس الحمد لله كيكومونديو من عندنا بزاف هاد البروجيكتورات، وكيكومونديو من عندنا، يعني الحمد لله كسبنا الثقة ديالهم بالجودة ديال البرودويات وحتى بالجودة ديال l'emballage، ال service. الحمد لله. كنزيرو عليه الكرتونه على هذا الشكل، وكنديرو ضروري سكوت ديال الفراجيل باش الناس ديال التوصيل حتى هما يتعاملوا مع ال colis على انها راه colis fragile، يعني colis اللي حساسة تقدر تهرس. كنعاودو تاني نجمعو هاد الكرتون. نديرو سيدي سكوتش ديال الفراجيل. انا سي ايمن كنسحب هاد السكوتش. بحال هكا على الشكل. صافي كيكون ال projecteur ديالنا واجد وال commande ها هي واجدة. هذا هو ال projecteur ديال 300 واط ديال الطاقة الشمسية ديال ارفاديس. شي ال client دابا كيوصلوا بحال هكا على هاد الشكل، كتوصلوا الكرتونه فاش يجيبوا ليه ال livreur. يعني هذا message لاي واحد كياخذ من عندنا ال projecteur، ملي يوصلك بحال هكا حل، ما عندكش مشكل، حل الكرتونه ديالك، جبد ال projecteur، تاكد من هادشي كامل اللي وريتك هنا. يعني تلقى ال projecteur مع الطاقة الشمسية ديالو، مع ال télécommande، الفيسات، وحتى الورقة ديال ال garantie. خلص livreur ودي سيدي ال projecteur ديالك بالصحة والراحة.